ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. قاری ادریس آصف صاحب عظمت قرآن. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم
الله أكبر ما شاء الله. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, वतन अजीज पाकिस्तान। माशाअल्लाह। وكان الله بكل شيء عليما. साउंड वाले भाई इसकी आवाज खोल दो। शुक्रिया। ما كان محمد نبا أحد من رجالكم. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر. ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. ما شاء الله.